نفسك تاكل بيتزا وانت عامل دايت؟ يبقى الوصفه دي عشانك. قطعتين كفيله انها تحسسك انك اكلت خروف. دي عاليه جدا بالالياف وبالمعادن، مش محتاج تاكل جنبها غير طبق كبير من الخضار. مش بس كده، دي سعراتها الحراريه قليله جدا. كمان عملتها اقتصاديه من غير بيض ولا منتجات البان ولا عجن ولا اي مجهود. عايزاكم كالعاده تجربوها وتحكموا انتم بنفسكم في كميه الشبع اللي هتحسوا بيها. هيستمر الشبع معاكم لكام ساعه. وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. مبدئيا هي دي انواع الدقيق اللي انا هستخدمها في البيتزا النهارده، ميكس ما بين التلاته. انا بحب جدا اجمع التلات انواع دول عشان الشبع يوصل للسما بجد. فاول نوع معايا هو دقيق الشعير، تاني نوع هو دقيق الشوفان، تالت نوع هو دقيق القمح الكامل، والتلاتة من شركة سنبلة الفرات. بدائل يا جماعة للي عايز الوصفة تكون خالية من الجلوتين. دي وصفة بيتزا الحمص، والعجن كان بالجبنة القريش او تنفع بجبنة فيتا لو مش بتحبي القريش. بتطلع طرية وخطيرة وعالية بالبروتين، وسعراتها مش عالية خالص. ممكن يشترك في اكلها فردين مع بعض، بتشبع قوي قوي. وفي الفيديو ده بتاع البيتزا الحمص دي قلتلكوا على بدائل تانية لو حتى انتي مش حابه تستخدمي فيها دقيق الحمص. يلا بينا. هاخد اول حاجه دقيق الشعير، هاخد منه نص كوب معياري، ونص كوبايه من دقيق القمح الكامل اهو، وتالت حاجه نص كوبايه من الشوفان. زي الفل. اللي عايز الوصفه تبقى بنوع واحد بس فيهم هينفع جدا، مفيش مشكله. طبعا افضل اختيار فيهم لو عايزه تعملي بيه الوصفه كلها هو القمح الكامل. هنزل عليهم بمعلقه، هي مكتوب عليها 15 مللي، هي دي اللي انا هستخدمها في قياس الخميره. لو مش متوفر عندك المعالق دي ممكن تستخدمي معلقه عاديه عندك من البيت، معلقه طعام، لان الكميه كبيره من الدقيق. يعني انواع الدقيق كلها تقيله، فاحنا عايزين ايه؟ خميره حلو فيها عشان تبقى معانا كده متظبطه. كمان هضيف حوالي كده نص معلقه صغيره بيكنج باودر. وعشان تفاعل الخميره لازم تضيفي سكر او عسل. انا هضيف حاجه بسيطه جدا كده من العسل، بصوا نص معلقه صغيره بالظبط. كمان هضيف رشه من الملح. انا هحاول الوصفه النهارده تبقى معاكم اقتصاديه قوي قوي، بعدت فيها عن البيض وعن منتجات الالبان. اكيد اللي عايز يعجن بالزبادي الوصفه هتبقى احلى معاه واحلى، او بلبن رايب، لان الحاجات دي بتساعد قوي على ان المعجنات تطلع معانا طريه كده. معايا كده النص كوب معياري هو هنزل فيه بالميه، ميه من الحنفيه عادي، حملاه كده، ونشوف هنحتاج بقى قد ايه بالظبط. نفضل ننزل بالميه تدريجي مع التقليب. انا بالنسبه لي الخميره اللي انا مستخدماها خميره دريم، واثقه فيها ان هي بتبقى يعني ناجحه جدا ما شاء الله، بتطلع المعجنات معايا جميله. لكن لو انتي شاكه ان الخميره بتاعتك ممكن تكون مش ناجحه، اعملي اختبار الاول. شويه كده ميه، حاجه بسيطه جدا، مع كميه الخميره مع كميه العسل، ودوبيهم وشوفي ان الخميره كده هتعمل بابلز وفقاقيع وكده، يعني انتفخت شويه يبقى هي فعاله ونشطه. طبعا لسه العجينه ناشفه، فهستخدم شويه ميه كمان. يعني مليت النص كوب معياري مره كمان، وهشوف هحتاج منه قد ايه. اللي مش متوفر عنده المعالق والاكواب المعياريه، عادي يا جماعه اعملوها بكوبايه عاديه عندكم من البيت. نص كوبايه من كل نوع دي انا استخدمته، ومعلقه كبيره عليهم من الخميره. ماشي، الموضوع بسيط وسهل، ما تعقدوش نفسكم، وهتتعمل الوصفه بكل الاشكال والله. لسه انا عايزاها تكون طريه عن كده عشان تطلع معايا هشه. هزود شويه ميه كمان. كل نوع دي في اللي احنا مستخدمينه مليان بالرده، ولسه هتتشرب من السوائل اللي انا عماله احطها. فاعملوا في حسابكم النقط دي كلها، يعني لازم تخلوا معاكم عجينه طريه عشان تاخدوا نتيجه حلوه للبيتزا، ما تبقاش ناشفه. شايفين؟ اظن واضح معاكم هي طريه بتلزيقه ازاي، واضحه قوي. هو ده اللي انا عايزاه. استخدمت عليهم حوالي كوبايه الا ربع من الميه. اعملوا زي كده، انزلوا بالميه تدريجي لغايه لما توصلوا لعجينه ملزقه زي اللي انتوا شايفينها دي. اخر حاجه هحتاجها حوالي معلقه كبيره من الماده الدهنيه، زيت بقى، زيتون، زيت جوز هند، زبده او سمنه مذوبه، اي حاجه. ومعلقه الزيت دي ضروريه لانها بتساعد على طراوه برضو العجينه. خلي بالكم احنا ما فيهاش بيض، ما فيهاش البان خالص. اللبن والزبادي وكده بيساعد قوي على طراوه المعجنات، كلنا عارفين ده. فانا بعملها معاكم وصفه اقتصاديه، مش معنى كده بقى نطلع البيتزا معانا ناشفه. هي معلقه بس من الزيت جمعت بيها كده العجينه، وغطيها بقى وسيبيها تخمر براحتها خالص.
يلا بينا نجهز مع بعض صلصة البيتزا. معايا طاسة كده هنزل فيها بمعلقة من الزيت، ممكن زيت زيتون هو افضل حاجة، وهضيف عليهم معلقة من الثوم، ممكن نقول معلقة صغيرة. تفرق قوي معايا بجد هي الريحان، بحط رشة ريحان حلوة كده مع الصلصة وهي بتتسبك. تمام اهي الصلصة. وممكن بقى هنا تحطي اي توابل انت عايزاها، انا هحط رشه من الفلفل زي الفل كده. خلاص بتسيبيها تتسبك بقى لمده كده لحظات. وده شكل العجينه بتاعتي، بسم الله ما شاء الله، يعني قعدت بالكتير حوالي نص ساعه علشان توصل للشكل ده، ومليانه بفراغات الهواء من جوه. هنزل الهواء ده كله كده منها ونبدا نشكلها مع بعض. الصينيه بتاعتي دهنتها مسحه زيت وبطنتها كده بالدقيق علشان البيتزا ما تلزقش مني، لان هي من النوع الطري. وكمان هدهن في ايدي مسحه من الزيت عشان اعرف اشكل. انا عايزه النهارده اشكلها بشكل مربع. عملنا مع بعض كتير الدايره، نعملها بقى بشكل مختلف شويه. الشكل الاسهل ليكم طبعا انتوا بتنفذوه في البيت عادي. نوزع عليها الصلصه بقى، يعني لو عايزاها بروتين بقى عالي حطي فيها تونه، حطي فيها فراخ مستويه. هوزع عليها طبقه من الجبنه، وانا هنا ممكن ابالغ شويه في الحشو علشان يطلع معاكم الشكل في النهايه حلو. انما انتوا بقى بتعملوها صحيه لنفسكم في البيت، ما تبالغوش في الجبنه. الناس اللي ما زالت لسه بتسال ايه نوع الجبنه الطبيعي، يا جماعه ده كل شركه دلوقتي عندها طبيعي وعندها مش طبيعي. سهل قوي يعني انت تجيبي من اي حته بصراحه. الطبيعي اللي بيبقى لونها على مصفر، الفلفل، شرايح من الطماطم، دي كده شرايح من الزيتون. اخر تاتش بقى رشه من الزعتر من فوق الوش كده، وتدخليها بقى على فرن سخن. انا بحطها في الرف الاخير خالص اللي قريب من النار على درجه حراره متوسطه، ما بتغيبش خالص، بتطلع طريه وجميله وفي نفس الوقت بتستوي باسرع. لو انت عارفه ان الفرن بتاعك عالي الحراره فيه قوي ما تحطيهاش اكيد في الرف الاخير اللي قريب من النار. ده معايا شكل البيتزا. شايفين طبعا الشكل العالمي بسم الله ما شاء الله، ولا الريحه؟ طبعا عايزه اوريكم حته اكيد يعني. بسم الله، سخنه جدا جدا. بصوا بقى مستويه وتحفه ازاي، تجنن. بالنسبه للسعرات الحراريه في قطعه البيتزا الواحده، انا قسمتها تقريبا على 8 قطع او 9 قطع حاجه كده. الواحده فيها 110 سعر حراري بس، تقدري تاكلي قطعتين. ولو انتي مستخدمه حشوه كمان عباره عن بروتين هتبقى مشبعه بالنسبه لك اكتر، ومش هتحتاجي جنبها غير طبق من الخضار كبير. بتشبع وبتقفل الشهية جدا لفترات طويلة لانها مليانة بالالياف. لو استخدمتي في العجينة كمان زبادي او لبن رايب هيبقى بروتين ازيد، فشبع اكتر، يدوم لفترة اطول يعني. فبجد هي وصفة تحفة واقتصادية جدا، متأكدة لو جربتوها مش هتبطلوا تعملوها يا جماعة. جربوها وقولوا لي رأيكم. وخلوني في نهاية الفيديو افكركم لسه عاملين مع بعض عيش الريف العالي بالبروتين من غير بيض وباستخدام دقيق الشوفان، ونجاحها مضمون مع التفاصيل والتكات اللي بقولها لكم في الفيديو. هسيب لكم اكيد لينك الطريقة دي تحت في صندوق الوصف، واشوفكم مع فيديو جديد. يا احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامة.